هضبة الأطلس وما تدوزوش على بني ملال وبين الويدان. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشاركو معكم بني ملال وبين الويدان، فخليكم معنا فرجة ممتعة. الله يحفظك، الله يكبر بك. بن الويدان الا جيتي مرحبا بك. مرحبا بالجميع. مرحبا بكم في بوابة الأطلس. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكتشفوا بوابة الأطلس، مدينة بني ملال، عين السردون، après بين الويدان ان شاء الله. خليكم معايا في الجولة. اول حاجة نبداو من العين، نعمروا القرعة ديال الماء. الماء خارج من هنايا. voilà عمرنا هاد القرعة بماء عين السردون، هو باش نبداو ان شاء الله الرحلة. درت التصاورات. اجمل حديقة في المغرب هي عين السردون. دار القصر كيبان من الفوق، نقدروا نديرو شي دورة شوف القصر ان شاء الله، هو راه معروف الصراحة. هذا هو الشلال، الشلال اللي عليه فيلم. ورا الشلال هكا. شو ناخذكم جولة جميلة من عين السردون إلى بين الويدان. انتم تبارك الله مغادي. الجو تبارك الله حار اليوم، مشمش، ولكن الماء مكلاص. شوف القرعة كتبان، تبان la glace. الماء كيبقى غالي مع الساقي اللي ورايا هنايا. حنا نهبطو من هنايا. تبارك الله الجو حار. ها الكراسي كما كتشوفوا، ضربنا لنا شي استراحة هنايا. تبارك الله جينا في جو مطنطن، واحسن جو هو هذا الدخلة ديال الصيف، يعني شهر 6 7 8 كتكون المياه باردة، واخا كتكون الحرارة، يعني كاين العيون، كاين الجبال، كاين ما يتشاف، كاين هنا، كاين بين الوداد اللي غنمشيو ان شاء الله في la vidéo. يعني سردون معروفة شباب اللوحة الفنية. فورة كتشوفوا فيها الضواء والماء، mais دابا طافينا ما عرفتش علاش. نشوفوا منين نزلوا من هاد النافوره باش نهبطوا شوية نتعمقوا شوية. كاين واحد الجلسات زوينين لتحت في الصراحة. لا نهبطوا من هاد الدروج وقيله. ها هما الجهة اللي راه فيها والو، فيها كراسة فين يجلسوا العائلات. تحت كاين كيوسك، ما لا كيوسك لا والو، جولة خفيفة. نشدو طريق بين الويدان ان شاء الله، عندنا بين الويدان ضروري شي. هانتوما بلاصة الالعاب ديال الدراري الصغار ليه. احنا باقيين غاديين شادين الطريق. نمشيو من البلاصة في هاد الضلايله بعدا، البلاصة ديال الالعاب اللي صورنا قبيلة. هاد الهبطه زوينة اللي كتحيد بها العيا، ما كنقدرش يطلع، راه كاين شي لهبطات بحال هادو. غير هو القصر ضروري من شي طاكسي سير اجره معاه، لان كبير قليل اللي يقدر يطلع لتما. الجيش بعد الجولة خصني شي حاجة ضرورية. مع دخلنا كاين المزاح. هذا هو المطعم اللي نقصو فيه شي حاجة. Après نكملوا الرحلة ديالنا لبين الودان. غنمزح، انا من عشاق هاد الفاكهة بصراحه، واخا تشهينا ولكن راه بعيده، ما كاينش شي وحده قريب. خصنا نقصيو après نكملوا رحلتنا. هو C'est pas facile maintenant. كنتسناو ولكن جبنا المنيو ونشوفو شنو عندهم، وخفنا يتعطل علينا، باقا عندنا الطريق الصراحه. ايوا الوقت ما كاينش، ما كنرحمش. شوفوا شنو كاين عندنا. الصراحة الجلسة هنا في غير الطبيعة هذيك والاشجار، صوت العصافير هو اللي زوين، اما ال service داكشي ناقص. هو دابا كنتسنى الصراحه، ما عجبنيش الحال. ها انتم عندهم رايحين بان ما والو، جينا نفوجو. كاين قهوات الفقراء شي. نمشيو لديورنا وناكلو، ما كيتعطلوا الصراحه. بالضبط. ياك. داكشي علاش اللهم باش نطلعوا تاكل هنا للقصر. فينا بلاصة مزيان. شوفوا Apparemment. الصراحة العين ما كاينش. ياك صافي. ما تلقاش. كاين واحد السناك فوق. كاين عليه. واحد ديال التاكوس وداك الشيء، بيتزا كاين لتحت. لا شفنا هذا. المهم انا جي شبعان، لا بغيت تجي لهنا. هي لا بغيت من الآخر. تعود تنزل لتحت وصافي. هاي طلع هي هادي. كاين واحد la maison ديال اليمين فيها مبيت، كاين واحد القهوة الفوق. Camping ولا؟ اه، فيها مبيت، فيها كلشي وفيها restaurant. نطلعو نفوجو شوية في القصر، نشاركو الاجواء الساعه، نكملو طريقنا بين الودان. تبارك الله، هاي طلع هي هاديك ديال الرجلين. حنا طلعنا في القناة ديال الطاكسيات، طوموبيلات. طلعت وسط العرضياني يعني. ترى دابا وعرقت انا لتحت او طبش. سير على الله. المهم مع طلع السواس كاين الصعد والسخونيه، خدينا طاكسي دغيا ناخذ واحد 5 دقائق، بارطاجيو معاكم المكان، بارطاجيو معاكم الاطلاله. هنا كاين كافي قصر، وهنا كاين القصر. شوفوا الاطلاله خفيفة ظريفه، جولة خفيفة ظريفه. هاي الاطلاله من هنا. ها انتم تبارك الله، مرحبا بكم في الملعب. ندورو على القصر شويه، نضربوا عليه واحد الدورة خفيفه، وراه بحال المتحف كتشعل فيه الضوء بالليل، هما بالليل راه كيكون واحد ال vue واعر هنا، الجبال الفوق، مكان خاصة للتصاورات، ستوريات، اطلالة مع ال vue ديال بني ملال، طلعوا عليها كامل كما وريتكم. ها انتم واحد الاطلاله اخرى. شوف معايا واحد المنظر واعر، العين كتبان من القصر من الفوق. المهم كما كتشوفوا ما كاينش الوقت باش ندورو، حنا ضربنا دوره خفيفة عليه دغيا، تصاورات كذا، توكل على الله صافي. يعني حلاوتو 10 دقائق، كافي راه كاين هنايا، مشينا نشدو الطريق ديالنا نقصيو شي بلاصة، ابخي راه كاينه بين الويدان، من هنا لبين الويدان ان شاء الله. ها هو قصر، بسلامة عليك. شي حاجة هي. اجينا نقصيو الساندويش، نضربو الساندويش هذا نطلعو لبين الويدان ان شاء الله. جينا واحد المنطقة معروفة هنا بالشوا، حدا هاد الاوتيل، الاوتيل ها هو المشاوي القصر. راه عندنا هادو، هانتوما الدجاج، هذا شي حاجة زوينة باينة. ولا ما بغاش انا لا. نسيو نكملو الرحلة ديالنا في بوابة القصر. بدينا الفيديو بصراحة من بين الودان، ولكن أنا بديتو لكم يعني في ال vlog من بني ملال باش الناس تعرف يعني من بني ملال كيفاش كتكون الخدمة. حنا كنا جايين على الجهة ديال أوزيل. المهم دابا رجعنا نتغداو، نتغداو إن شاء الله، نكملو لكم la vidéo. شتا وصلات؟ خويا راه وريتك الطابله فين. شنو الحال؟ ياك حميد هنا، حميد دبرنا على كرسي، ما كاينش كراسي. ماشي كرسي. انا غنجيب كرسي، انا غنجيب. تبارك الله عليك. الصديق ديالنا معنا في الرحلة. وادري. تبارك الله شلاضه بنينه. عادي. خبزه خواتي خبز. يا سلام بنة تبارك الله. الساندويتش يلاه وصل، تسنى شلاضه. اول حاجة كتجي لبين الويدان ضروري دير واحد الجولة بالقارب او بال jet ski او بالكاياك. خليكم معنا فرجوا ممتعة. En face ديال هاد البلاصة هادي بالضبط حدا هاد ال camping كاين بلايص ديال الطواجن هما الفوق. انا جيتو من هاد الطريق هادي بلاصة الماكلة الفوق، راه كاين هنا camping فين كيتكراو الديور، هنا كاين طويجنات حداكم الماء ومعكم انا. مع وصلنا لبين الويدان اول حاجة غادي نركبوا في هذا القارب الجميل، كاين الكاياك، جولة سياحية تبارك الله. هذا ربي يا داخ، ربي يا داخ، ربي يا داخ، يا حيو يا تنعم. يزيد ويزيد ويزيد. سلام لا لا ما غاراش. حنا دابا خارجين غنمشيو للجهة الثانية دابا. وكسفر عليكم. والزماره الصفار ديال الانقاذ انقذونا. تيتانيك تيتانيك باش كتصفر. صوروا. اغنية واحدة ما كملتيهاش. شوف غير الاغنية.